الله سبحانه وتعالى أمر المسلمون بالدعوة إلى الله واستخدام كل الوسائل لإيصال كلمة الله عز وجل للبشرية. ولا شك أن مجال التلفزيون هو من أعظم المجالات التي توصل لكل البيوت، كل المسلمين في كل العالم. وقد تميزت في هذا الأمر قناة مدني التي هي الآن تعيش وتحتفي بالسنة 16 في البلاغ عن الله عز وجل. فهذه قناة المباركة المميزة اللي وصلت لكل البيوت واستفاد منها كل الناس في الخير وفي بث النصائح وفي بث الدروس العلمية، سواء كانوا كبارا أو صغارا. وبهذه المناسبة نتقدم بالتهاني وبالشكر الجزيل للشيخ الجليل محمد إلياس العطار القادري على هذه الجهود الكبيرة التي يقوم بها للبلاغ عن الله وعن رسوله صلى الله عليه وسلم. نسأل الله سبحانه وتعالى لهم التمام، وندعو المسلمون لدعم هذه الجهود بكل ما يستطيعون حتى ينتشر خيرها للعالم كله.